إذا بسم الله السلام عليكم ورحمة الله. غادي نبداو كور جديد اللي هو الكوداج دو لانفورماسيون. هذا الكوداج دو لانفورماسيون il nous permet de changer la forme de l'information من واحد الشكل لواحد الشكل pour l'utiliser bien sûr. غادي نبداو بune introduction. L'introduction tout simplement كتقول أسيدي quelle que soit sa nature, soit nombre, soit texte, soit image, son ou bien vidéo, l'information numérique traité par un ordinateur. حنا غنخدموا بلي زورديناتور وهاد لا ريبريزونطاسيون بالنسبه لي زورديناتور كتكون سو فورم دو بينار. ملي كنقول بينار كنقول الزيرو والان بحال هاد لا سويت هادي. بالنسبه للاورديناتور كيخدم غير بالزيرو وبالان ودابا نفهمو اكثر علاش. La plus petite unité d'information transmise par un ordinateur est appelée bit. Bit هي binary digital. Binary digital يعني يا اما صفر يا اما واحد، حيت الاورديناتور كيخدم يا اما بالزيرو يا اما بالواحد. وعندنا واحد لا سويت une unité d'information composée de 8 bits est appelée octet. صافي en anglais byte. وهذه واحد طابلو ديال les unités de calcul بالنسبه l'information binaire. كاين الكيلو اوكتي، كاين الميجا اوكتي، كاين الجيجا اوكتي والتيرا اوكتي والبيتا اوكتي. alors le codage de l'information كيف ما قلت لكم c'est le fait, donc le codage d'information permet d'établir une correspondance qui permet de passer d'une représentation ندوزو من واحد la représentation dite externe d'une information واحد la représentation ندوزو منها à une autre représentation dite interne sous forme de binaire de la même information suivant un ensemble de règles précis. Donc عندنا واحد l'information dite externe من l'ordinateur غادي نحولوها نديرو لها واحد transformation ونردوها لواحد لا سويت ou bien la série ديال 0 و 1 وكنعطيوها لا ماشين pour la traiter. هنا عطاونا ان exemple le nombre 20 بالديسيمال اللي كنعرفوه حنا مين كنحولوه لا ماشين ونعطيوه لا ماشين كيعطينا هاد لا سويت هادي. بطبيعة الحال في هاد لو كور هذا غنتعلموا نصوبوا هاد لي سويت هادو ديال البينار. Donc, le codage de l'information passe par trois étapes. Pour coder l'information, pour changer l'information, la forme c'est trois étapes. La première, c'est la représentation de l'information par une suite de nombres. La suite des nombres كتسمى numérisation. بطبيعة الحال ملي كنهضر suite du nombre كنهضر على 0 و 1. D'accord? Après, codage de chaque nombre sous forme de binaire. D'accord? هو كل واحد غادي ناخذوه sous forme binaire ديالو. واخيرا représenter chaque élément binaire par un état physique. هنا في هذا l'état physique اللي هي سينيال الكترونيك، لان حنا مين كنقولوا الزيرو والان اون فيت مين كتدخل لتحت في لا ماشين في لو با نيفو كاع راه لانفورماسيون كترجع sous forme de signal électrique، يا اما كاين الضو يا اما ما كاينش. صافي هذه هي لانفورماسيون هكا كتخدم لداخل في لا ماشين. alors بالنسبة la représentation des nombres, les systèmes de numération, les systèmes de numération permettent de décrire la façon avec laquelle les nombres sont représentés. هنا في les systèmes de numération عندنا واحد l'ensemble ديال les chiffres ou l'ensemble ديال les caractères qui nous permet de représenter l'information. Donc l'ensemble de chiffres et de caractères qui nous permet de représenter هاد l'information عندنا 4 ديال لي سيستيم. كاين لو سيستيم الاول اللي هو لو سيستيم ديسيمال اللي كنعرفوه حنايا بوغ ريبريزونتي لي نومبر. كنخدموا الارقام اولا الارقام من 0 ل 9 بوغ اكريغ ان نومبر كيتسمى لو سيستيم ديسيمال باسكو بازي على 10 ديال لي شيفر هما 0 1 2 3 حتى ل 9 كتسمى لا باز 10. هاد العدد هذا شنو خدمنا فيه؟ الخمسة والثلاثة والستة والثمانية ما خرجناش من هاد لونسومبل. داكشي علاش كتسمى لا باز 10. الا بغينا نكتبو هذا ممكن نكتبوه سو فورم دو بولينوميال. كنقولوا 8 في 10 أس صفر، كنبداو من هنا والأس كيكون صفر. وعلاش قلت 10؟ باسكو لا باز اي 10. الا كان عندي باز واحد اخر كنت غنكتب شي حاجة في بلاصة 10. plus 6 fois 10 à la puissance 1, plus 3 fois 10 à la puissance 2, plus 5 fois 10 à la puissance 3. كتسمى la forme polynomiale. aussi إلا كان عندنا الفيرغول وبغينا نبداو هذه كتسمى لا بارتي اللي هنا كتسمى لا بارتي اونتيير، لا بارتي اللي مور الفيرغول كتسمى لا بارتي
fractionnaire. Alors, هادو c'est 5 fois 10 à la puissance 3, 3 fois 10 à la puissance 2, 6 fois 10 à la puissance 1 ou 8 fois 10 à la puissance 0. مين كترجع مور الفاصلة كيرجع البويسونس نيجاتيف. C'est 1 fois 10 à la puissance moins 1 fois 3 à la puissance moins 2 etc. دونك داكشي علاش كيتسمى لا باز 10 باسكو كنخدمو غير بالارقام من 0 ل 9 وكنديرو واحد ليكريتور بيان واحد لا فورم بولينوميال كتكون هكا كتكتب سو فورم دو بويسونس دو 10. Deuxième système, c'est le système binaire. Système binaire هو اللي كتخدم به لا ماشين في لو با نيفو كيخدم غير بالزيرو والواحد داكشي علاش كيتسمى بينير. وليكزامبل لو فوالا دونك هنا 1 1 0 1 1 1 0 1 لا باز 2 هنا كنديرو. هاد اللي بالاحمر كيتسمى لو بيت دو بوا فور ام اس بي وهذا اللي ادغوات اللي بالموف كيتسمى لو بيت دو بوا فيبل ال اس بي. داكوغ. La forme polynomiale ديالو غتكون بالبويسونس دو 2. Alors c'est 2 à la puissance 0 بدينا من هنا. 2 à la puissance 0 fois 1 plus 2 à la puissance 1 fois 0 plus 2 à la puissance 2 plus 3 etc. On multiplie par هاد la valeur اللي كاينه هنا. دابا هذا اللي حسبناه غنلقاوه كيساوي 221 في لا باز 10. علاش قلت في لا باز 10 باسكو جي utiliser des chiffres اللي ما كاينينش في لا باز 2. إلا كنتي في لاباز ديسيمال إلا لقيتي شي رقم فيه من غير الزيرو والواحد راك في لاباز ديسيمال ماشي في لاباز بينار. داكوغ. تري بيان. وعندنا التروازيام سيستيم اللي هو سيستيم اوكتال. سيستيم اوكتال اوكتي جايه الكلمه ديال اوكتي كتعني 8 دونك غادي يكون كنخدموا فيه 8 هاد لي شيفر من الصفر للسبعة دائما كنبداو من الزيرو وحتى هو عنده ليكريتور ولا بيان لا فورم بولينوميال ديالو. مثلا هذا غيكون دائما الا بديتي من الدغوات راك كتبدا بالبويسونس فابل بديتي من الغوش كتبدا بالبويسونس فور. الوغ دونك سي 5 فوا 8 على بويسونس 0 بلس 8 فوا على بويسونس 1 فوا 7 بلس 8 على بويسونس 2 فوا 1. الا حسبتيهم غتلقاهم 125 في لا باز ديسيمال. علاش كنقلبوا حنا دائما لا باز ديسيمال باسكو لا باز ديسيمال هو اللي كنخدموا به حنا ليتر هومان. D'accord. وعندنا لو كاتريام سيستيم سي لو سيستيم اكزاديسيمال. اكزا المعنى ديالها هي 16 دونك هذا كيفوت سيستيم ديسيمال اكزا ديسيمال. دونك من 0 ل 1 ل 9 10 و pour représenter le 10 le 11 le 12 le 13 le 14 et le 15 كنخدموا لي الفابي او ماجيسكول. هي كبيره هي 10 ب كبيره 11 سي كبيره 12 دي كبيره 13 او كبيره 14 و اف كبيره 15. وهذا سي ان اكزومبل ا بي 01 ما يمكنش تقول لي بلي راه خدام بالسيستم اكزاديسيمال ولا البينير ولا لوكتال مي راه خدام بالسيستم اكزاديسيمال حيت فيه الا و بي كذلك الاف. وحتى هو لا بغينا نكتبوه سو فورم دو بولينوم غنكتبو بنفس لا ميثود. دونك هذه سيتي لا بارتي الاولى سي اون انتروداكسيون عرفنا فيها لي سيستيم. عندنا 4 سيستيم. سيستيم ديسيمال اللي حنا كنخدمو به فيه الارقام من 0 ل 9. Système binaire هو le système de bas niveau de la machine فيه 0 وال 1 والسيستم اوكتال فيه من 0 ل 7 والسيستم hexadécimal فيه من 0 ل 9 وفيه le A, le B, le C, le D, le E, le F pour représenter 10, 11, 13, 14 et 15. وعرفنا comment écrire la forme polynomiale de chaque système. Donc je vais arrêter la vidéo هنايا باش من نشوفوا لا بارتي نفهموا مزيان ونعرفوا مزيان بعدا هاد لي سيستيم باش نقدروا نديروا دوطخ شوز في لي زوطخ كور ونكونوا فاهمين مزيان. J'espère تكون l'explication bien claire. Si jamais vous avez des questions toujours je serai disponible. تبارك الله عليكم.